بيكم في حلقة جديدة. بعد انتهاء مونديال الأندية النسخة الأبرز على المستوى الفني للنادي الأهلي، حتى وإن كان في انتقادات فده طبيعي جدا، لأن الحقيقة انتقاداتنا للجيل ده إنه محققش البرونزية على أقل تقدير. أيضا إشادة للي وصل له الجيل الحالي. إن شاء الله البعثة هتصل أرض الوطن ثم تتجه إلى السودان لمواجهة الهلال السوداني يوم 18، ونبدأ ندخل في معترك البطولة الإفريقية إن شاء الله. بمناسبة الأخطاء على هذا المستوى ما ينفعش أبدا وإحنا بننقل تصريحات كولر نحاول نعمل قص ولزق، لأننا متضايقين من إضاعة شريف. فرصة سهلة بالتأكيد، شريف ضيع فرصة، ضيع بس برضه ما ينفعش نقعد نذبح ونعمل. فرصة سهلة يعني كفيلة ان هي بعد ما انت يعني كسبان 2-1 هتجيب 3-1 ومطرود منك واحد. كانت بصراحة كانت هتقتل الماتش لصالحك. برضو احنا بنتكلم برضو على اضاعة علي معلول، الاسهل من الفرصة ضربة جزاء. برضو اخطاء ديانج تاني مرة على التوالي بيدي ميس باص، يعني غلط. يعني انت بتهيألي باصي، انت بتباصي يا باشا وبتباصي ورا وبدون تركيز. برضو خليني بقى اعمل لكم مقارنة عشان برضو ما نتبعش الجيل، لان الجيل ده يا جماعة انا شايف الاداء والله ممتاز، رغم ما قلت الاخطاء والاضاعة الفرص، بس برضو الحمد لله احنا والله ما كنا نحلم. انا برضو هقول لكم احصائيات دلوقتي، احصائيات عشان تعرفوا الفرق. مقارنة يعني شوف بيجي ابو تريكة وبركات ومتعب بقى وفلافيو والحضري والجمعة والغالي. هقول لكم برضو عشان تعرفوا ان الجيل الحالي قدم يعني مستويات عالية جدا، وبمقارنة للي فات هو كده اعلى. نتكلم عن جيل ابو تريكة مع مانويل جوزيه. طبعا في كاس العالم للانديه مانويل جوزيه لعب 7 ماتشات فاز 2. تصور، فاز 2، لعب 7 فاز 2، سجل 8 اهداف، استقبل 11 هدف. تصور كلين شيت ماتش، طلع ماتش واحد بس كلين شيت، يعني استقبل اكتر ما سجل. ومعاه مين؟ معاه ابو تريكة. جيل ابو تريكة يا جماعة، ابو تريكة، متعب، بركات، قلنا ده كله، الحضري والجمعة، حسام غالي. شوف انت سجلت كام؟ انت سجلت 8 اهداف، معاك متعب وفلافيو، وبقعد بره على الدكة اسامة حسني. يعني انت بتتكلم عن افضل مهاجمين جاد في تاريخ الاهلي في الالفية الجديدة. يعني انت بتتكلم عن متعب وفلافيو. فبرضه من مقارنة لمحمد شريف وشادي حسين والجماعة ما نذبحش. زعلنا ان شريف ضيع. انت في وقتها بتبقى دمك محروق، بعدها، فده الطبيعي. بس بعدها خلاص، يعني انت خلاص، يعني طب هنعمل ايه؟ يعني ما هي كده، اصل دي بص في ضربة جزاء ضاعت خلاص. نيجي بقى لحسام البدري مع نفس الجيل. حسام البدري لعب 3 ماتشات، فاز ماتش خسر 2، فاز ماتش خسر 2، سجل هدفين واستقبل 4، كلين شيت 0. ادي حسام البدري. مع الكابتن محمد يوسف 2013، كابتن محمد يوسف لعب ماتشين، فاز 0، مفيش فوز، خسارة 2، طبعا سجل هدف واستقبل 7، كلين شيت طبعا 0. نيجي بقى ارقام الاهلي في كاس العالم للانديه مع جوزيه والبدري والكابتن محمد يوسف مع بعض. لعبوا 12 ماتش، فزنا 3، خسرنا 9، سجلنا 11 هدف، استقبلنا 22. في جيل مين؟ في جيل ابو تريك. طبعا كلين شيت في ماتش. عشان واحنا بننتقد نبقى فاهمين وما نذبحش جيل كامل. نروح للموسيماني. موسيماني لعب 6 ماتشات في كأس العالم، خسارة 2، طبعا فاز 6، خسرنا 2، تعادل الماتش. طبعا التعادل الماتش ده لعبنا فيه ضربات جزاء وكسبنا، يعني كده انت كان 5 فوز و1 تعادل، بس انت كسبت 6 كده. بالتعادل ده لعبنا ضربات جزاء يبقى فوز 6، سجل 6، استقبل 4، كلين شيت في 4 ماتشات. طبعا في الجيل الحالي ده، احنا في الجيل الحالي دلوقتي، جيل ابو تريكة قلناه، طبعا ده في الجيل الحالي وحقق 2 برونزية. يبقى الجيل الحالي قدم نسخة مميزة من حيث الانجازات والحفاظ على نظافة شباكه
وتحقيق الفوز وتسجيل أكثر مما استقبل مع موسيماني. واللي حصل مع كولر استمرار ما حصل مع موسيماني، لكن اختلف الأداء وجودة الأداء عليت جدا. أرقام كولر بقى في كأس العالم للأندية: لعب 4، كسبنا 2 وخسرنا 2، سجل 7، دخل فينا 8، كلين شيت ماتشين. يبقى الإجمالي الجيل ده وجيل أبو تريكة لعب 10، فوز 6، خسارة 4، سجل 13، استقبل 12، كلين شيت 6 ماتشات كلين شيت. طبعا في فرق بين الجيل ده والجيل ابو تريكة. طبعا مش عاوزين بقى يبقى نذبح واحنا بننتقد او احنا زعلان او احنا بمجرد ان احنا زعلانين. يا جماعه ما ننتقدش، يعني انت زعلان ما تنتقدش خلاص، يعني انت في زعل في وقتها، يعني لا كله بيزعل. معلش يا جماعه على الاطاله، والسلام عليكم.